دجاج ويليامز بحشوة الفلفل. نحن بحاجة لصدر دجاج مطحون، لوز مبروش، كعك ناعم، ملعقة من الطحين، ملعقة من بهار الدجاج. للحشوة بدنا فليفلة ملونة، بدنا زيت زيتون مع زيت نباتي ما يعادل ملعقتين كبار، بدنا ملح حسب الرغبة، وبدنا بهار حسب الرغبة. خلي الكرز فنجان قهوة، ملعقة من الطحين، ملعقة من بهار الدجاج واللوز. الحساء الأخضر 4 حبات هليون طازج، حبة بروكولي حجم كبير، 3 حبات بصل أخضر، 2 حبات من الثوم المفروم، 3 حبوب من الفطر البري، زيت زيتون، زيت نباتي ما يعادل 2 ملاعق، 0.5 لتر مرق دجاج، 100 ملليلتر من الكريمة طازجة.